الزول الخير في الأول إن شاء الله تيلي بخير وعلى خير وعلى الغلون سيسالني جديدا في تربع تاكين على جي اس كا ما قبل كان نبدو ثاون دينا وقت تشوتر تلايكيم واتسابوني مع لاشين ميلا وطابوني مالا خير نشغل في جديدين دي دارنكو خامك لا جي اس كا تيد نبدو كالندري لا سيزون تاجديت 2021-2022 رجعون لا جي اس كا النوال الثمليليث يتلعب لا جي اس كا اللي وقد الحراش نقاث 4 سنين سوين اليون ثاني تاد نوالث في الهضور اسطنبولي يدي مسلا بريباراسيون لا جي اس كا يثمليليث كي اتي رجعون كونتر الفار ذي سماناكين يدي في دونكا قيمة ديالنا وتسلم ياك 6 تفاصيل شارد مستيث في السوجيكي أتيد نفذوث ما كان يدنا هضر تزوارة في نوفال سيزون 2021-2022 إيفان دو كالندري لا جي اس كان عليك شمن ثلو غنا سلي ماتش زمرد نيث قوينار مليح زمر لا جي اس كان تبروفيتي وداوي ديس المديس خلان ماشي خلان اين ملتزم لي بوين وتبروفيتي سمير ضمن لي ماتش يصعبن تكمصين تلغو غيس ند اوكت المديه ابري هادي غال كلش كوسيس هادي سورفا نقول المديه ابري تدفع المديه وبعد ريسوفي سطيف ابري تدفع النهت ود ريسوفي ارسيا لي ماتش كي 4 لي ماتش مزوان زمر نيث يا لو كان ناوي سيسن 9 بوان يعني لو كان ناوي سيسن 9 بوان نا اين منزمر لا جي اس كاين لا قاس از ديماري لا سيزون كي نوث الحل خدم لكن تخدم اسكو ساعدنا قد نوفان لا فان سيزون خير لي ديفيكولتي وكان نكفوثير يمتقاني مزويله ترغوغا موفان لا جي اس كا يال سكواس تلعب لا كومبيتيسيون كي افريكان يا سوا لا ليغ دي شامبيون يا سوا كوب دي كاف الى قارا ثورا نتخمم اسكو جي اس كا تلعب في المانتيان تلعب خطي داين جي اس كا توال تسمكانيس الى قصت كما كان كي نقولش تلاقي كثوره ذا شو غادي يسكول السخديم كلش الصبر ليكيب نوالت تشجريط نوالت لي جوور وعاد وفيني ما نسن اكني وث الحال مازال ثنو بلانت بريباراسيون شويه نصبر كان وان شاء الله غادي نبرين ايث الغوغا مراد نوغال ثمنيتي كيرلين اكد الحراش اموفان وكادني دي هضرن ديال الماتش ديال سي اس سي وثن دي لي جوار اموفان هادو غنوت السبق النوذ ما ونسن ساكي نظري بلي الحراش ماشي السي اس سي مي كان يبغوا يلي في كان دا روندمون يلها بعد ما نولي لاجيس كذا حسين يسوين اليون كذي ماركان لي بيت نيت سالم وكذا عارف تروى لاجيسكا زمرت ني لاجيسكا مازال تسعة لاباط ذوك خميس مازال تشوفو زمرت تشوف على جوفر مبو عليا من لي زوتر شو الا قوناس ني مودن الكونفيونس كلش ديما ديتاس كلش صبر على ديتاس كيدو في على ليكيب اتنوض وتوغال اتكحر لي زيكيب تيم قرانين ديال لافريك خطي جي اس كا مقروض ميقلنا نتاع دي كيوت لا بيريود طوال مليح ذلك كذاب نرجو سياس الحاجه مقرن داشو نزمان نرجو نلعب نزمان نموت لا كاليتي نزمر مي كلشي الصبر ماشي سعيان ماشي السب ماشي ستيموراليزي لي جوار فوالا كي تمولي يمكن كل يوم الذي يستموليس هاد نوالث في الهضون اسطنبولي اللي مسألة سميكرون الهداف توجور مالوريسمون سيارة نكون اماكن نسيا لاجيس كاميكن سياري مولان الى كنسلي الهداف توجور نادي مسألة سميكرون الهداف بريباراسيون تتبع تاكينا دواين يتتراجون ذي لي جور كي قبل تمليليث نالفار وازد نسلو نغلو. En préparation sur ce match, plus de joueurs
qui sont pas qualifiés pour la CAF. Donc ce sont des joueurs qui avaient besoin de temps de jeu, qui sont arrivés il y a à peine une semaine. Donc c'était une mise au point sur le plan athlétique, physique, et en même temps technique évidemment. Donc j'ai vu des belles choses, j'ai vu des gens qui commencent à être prêts, mais ceux-là ils sont pas prêts pour la Coupe d'Afrique. Ceux-là ils sont prêts ils se préparent pour le championnat. Il y avait quelques joueurs au début qui étaient là pour la Coupe CAF, donc on les a remplis physiquement. C'était l'objectif, et maintenant on a une semaine pratiquement pour bien préparer ce match-là, régénérer, parce on a beaucoup travaillé sur le plan athlétique, donc régénérer un peu tout ça, les organismes, et aller à Rabat. Tout à fait, bien sûr, ça c'est indéniable, il y a une qualité technique qui est au-dessus, il y a des joueurs qui ont de l'expérience. Pour l'instant, ils ne sont pas encore prêts sur le plan athlétique, mais quand ils le seront, je pense qu'ils feront mal. Il y aura juste, normalement, il devrait y avoir un match, mais plus pour les joueurs qui vont jouer le championnat que pour les autres, parce que le risque qu'on a à une semaine d'un match important, c'est la blessure. Sur un match amical, on a perdu déjà un joueur, hein, donc on a perdu Boalia, j'ai pas envie d'en perdre d'autres parce qu'il n'en reste pas 50. Ah, c'est énorme, c'est un garçon qui était en phase ascendante, qui avait beaucoup de qualités techniques, offensives, qui était vraiment un joueur qui est promis un bel avenir. Pour l'instant, il y a un coup d'arrêt, il y a un coup de retard, et je lui souhaite surtout beaucoup de courage et un bon rétablissement. مع الصلاه اللحظه راكي تفهموا باللي اسطنبوليس يقواذ وسيتو ريبا غادي تفهم باللي تجديني رامي تفهم سي الحضوريس يسمى الحال لا جي اسكو تعطيها التوري دي التون مع معروض نيفو معرض ديال البريباراسيون رانا غلطان مليح بارابور ليكيب ادفيرس كما بويش بان روجا ونتكاليفيالا السلام غنكاليفيت مي روجا ونتكاليفيالا مرة ثواليض ليكيب موريو نيفو يستورا ولا سكوسي عندنا البريباراسيون اللي علي نخدم كنز كلشي الديماراج شامبيون مثلا مي يمكن اذا شو السلامة كان هذي لي سي الكوتي مورال هذي لي نجهدن مليح على خاطر نو ما سكوسي عندنا خير نتملي نجعل ثروحنا ونوالد مي على حسب الهضره اسطنبولي خديمه لا كونفيونس توتال ديال الجروب ني راهي يلعبن كوب كاف انت وكي تولي ليرور ثم زيرو ثيك خدم اسطنبولي ماركيت ديني والو ديني راك والو ديريكت مي اتحصل تيكون ندير هضوريس السلام مع كان لي جوور وتفهمنا راه الامور راك سلاوج وكونسونطرينا فوق ديمنسن و تسفكنا القمه لاجياسكا ديال الفريق سورتو كونتر لي زيكيب الماروك ولا سكو سي عندنا الرجاء ولا سكو صنات كيف شو نظام يثسن نسارم كان ديك تاكين ادنر هاك نقارن اسم لاجياسكا كونتر لي زيكيب كاين الماروك شنو راهي نون ثمو لي نون في الشوالك كل تونيكا كون دوسير كان دوسير كواذ مازال تخميم في لي جوار راكي بون نوالف تنسيزيك وكذا كي سندينا كون يهضر بي كان تاخذ سنين يوارا شاكي مازالت مزيت كونسونطرنا في الخديم تاخذ لا بريسيوني زياده سورتو دي لي ريزو سوسيو لي جوفور ساعنا كل فيسبوك ساعنا كل انستغرام ساعنا كل صوالح كي تولي نهضر نون اذا رجع هذا جوور الخطر راح يأثر في اللاس الكوتي المورال تحضر ثمنون ان شاء الله نملي في السوايع الخير وزمان ما دارون كي وراين ون ذي الكومونتير اكن نوميدون سوا ولا علي كان جاونا جاو